الآن غنمروا l'exercice d'application. يعني عندنا في première question déterminer l'intensité de la pesanteur sur la ligne. تحديد شدة الثقل على القمر. Deuxièmement, on déduire le poids sur la Terre et sur la ligne d'un astronome de masse égale 70 kg. يعني استنتج وزن الجسم على الأرض، وزن الرائد على الأرض وعلى القمر، وهذا الرائد الكتلة ديالو اللي هي 70 كيلوغرام. بالنسبة لي دوني اللي عطاونا عندنا لا ماس دو لا تير، لو غايون دو لا تير، لا ماس دو لا لين، لو غايون دو لا لين، وعندنا جي لا كونستونت دو غرافيتاسيون. دونك على بركة الله نحاولو نجاوبو على لا كيسيون أ. عطاونا يعني خصنا نعطيو لانتونسيتي دو لا بوزونتور سير لا لين. فاش كنهضروا على لانتونسيتي دو بوزونتور يعني كنقصدو جي، يعني مادام انه سيغ لا لين يعني لا سيغ لا سيرفاس دو لا لين، يعني جي زيرو كي ايكال ديجا حطينا هاد العلاقه اللي هي كرون جي لا كونسون دو غرافيتاسيون فوا كوا، يعني مادام انه كنهضروا على لا لين يعني لا ماس دو لا لين ام ال سيغ كوا سيغ ار ال، يعني لو غايون دو لا لين او كاري، لانه كنهضروا على السيرفاس ديال لا لين. Donc, on va faire maintenant l'application numérique et on va remplacer chaque paramètre par sa valeur. G0 égale. عندنا G اللي هي 6,67 fois 10 à puissance moins 11 fois quoi? Fois la masse de la ligne اللي هي 7,35 fois 10 à puissance 22 sur quoi? Sur le rayon de la ligne qui égale 1,75 fois 10 à puissance 6 mètres au carré. Donc نديرو الكالكول بالكالكيلاتريس. دونك من بعد ما غنديرو الكالكول بالكالكيلاتريس غنلقاو ان جي دو لا لين غنسميوها جي دو لا لين GL, G de la ligne égale 1,6 نيوتن على الكيلوغرام. نتوما حاولوا ديروا الكالكيل راه غتخرجوا في نفس القيمه. دونك فوالا هذه هي l'intensité de la pesanteur à la surface de la ligne. Donc deuxième question, déduire le poids de l'astronome sur la ligne. يعني هنا كنهضروا على لو بوا، وبالتالي غنكتبوا P égale M fois G. دونك عندنا جي د لا لين، بالنسبة لام هي 70 كيلوغرام، يعني لا ماس شفنا انه واحد لو غروندور كي نو شونج با سوا افيك لالتيتود او بيان افيك لو ليو، يعني كتبقى ام كتساوي نفس لا فالور فيما كان الجسم. دونك maintenant on va remplacer chaque paramètre par sa valeur. M عندنا M اللي هي 70 كيلوغرام، يعني حاولوا ديروا الوحدات باش تبان لكم الوحدة الأخيرة ديال شدة الوزن. جي ال اللي هي لقيناها هنا اللي هي 1,6 نيوتن سيغ كيلوغرام. دونك هنا نكليو نختزلو الكيلوغرام مع الكيلوغرام وغنلقاو ان بي ال لو بوا sur la ligne, le poids de l'astronome sur la ligne égale 112 نيوتن، يعني 112 نيوتن. Très bien. Là on passe à le poids de l'astronome sur la Terre. يعني غنديرو نفس العلاقة اللي هي P تساوي M fois G، غير هنا غنديرو G ديال لا تيغ، يعني G تيغ ماشي ديال لا لين. اما غتبقى هي لانه قلنا M c'est un grandeur physique qui ne change pas soit avec l'altitude soit avec le lieu. يعني هنا غيطرح لنا مشكل في الجي خصنا نحسبوها هي الاولى اي ابخي غنطبقوا هاد لا غولاسيون باش نقدروا نلقاو لو بوا دو لاسترونوم سيغ لا تيغ. دونك مادام انه كنهضروا على سيغ لا تيغ يعني غنكتبوا جي تي ايغال grand G, la constante de gravitation fois la masse de la Terre sur quoi? Sur R de la Terre. لأنه هنا كنهضروا على la surface de la Terre، يعني l'astronome كاين في la surface ديال la Terre. Donc on va faire l'application numérique. عندنا GT
t égale يعني on va remplacer chaque paramètre par sa valeur، يعني نعوضو نجيب القيمة ديالها اللي هي 6.67 في 10 أس ناقص 11 مضروبة في ام تي يعني لا ماس لا تيغ اللي هي 5.98 في 10 أس 24 sur quoi sur le rayon de la terre اللي هي 6380 كيلومتر او كاري. غير هنا خصنا نردو البال، عندنا لو غايون د لا تيغ بالكيلومتر، يعني خصنا نحولو هاد الوحده من الكيلومتر للمتر، يعني ممكن نكتبو جي تي ايغال 6,67 fois 10 à puissance moins 11 fois 5,98 fois 10 à puissance 24 sur quoi sur 6380 fois 10 à puissance 3. علاش ضربنا 10 à puissance 3 باش نقدروا نحولوا الكيلومتر للمتر. دونك من بعد ما غديروا سميتو الكالكول بالكالكولاتريس غتلقاو لا فالور ديال جي على سيرفاس د لا تيغ اللي هي 9,79 نيوتن سيغ لي كيلو غرام. تري بيان. دونك دابا يمكن لينا نحسبو لو بوا اللي هو بي ايغال عندنا لا ماس اللي هي 70 كيلوغرام يعني ما غتغيرش فوا 9 يعني غنعوضو جي بالقيمه ديالها فيرغيل 79 نيوتن على الكيلوغرام، يعني غنختزلو بالكيلوغرام على الكيلوغرام، ومن بعد باش نحسبو نشوفو لو بوا شحال غيخرج لينا من بعد ما غنديرو الكالكول بالكالكولاتريس غنلقاو لو بوا ايغال 685 نيوتن. فوالا هذا هو لو بوا ديال لاسترونوم على سيرفاس دو لا تيغ. اذا وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو، شكرا على المتابعه ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا دوزيام بارتي. الا كان شي سؤال حاولوا تطرحوه في التعليقات، و قبل ما تخرجوا اشتركوا في القناه وضغطوا على زر الجرس باش توصلوا بكل جديد. الى اللقاء ولكم مني اطيب المنى، الى فرصه قادمه ان شاء الله، مع السلامه.